شاعر ولا غني على كل موضوع، قريحتي ما كل دافع دفاعها، والشاعر المطبوع ما هو بمصنوع، قريحة المطبوع ما يصطنعها، وللبنك فرع رئيسي واربع فروع، ومراجعينه بالفوايد نفعها، ولينتهى مشروع يبدأ بمشروع على شريعة ربها اللي شرعها، واللي يقول ان القلم عنه مرفوع، البنك عنها اليوم نفسه رفعها، والمالي ومال ملاوقة كل مصروع، ملي علومه بالظلايم بدعها، والرزق عند الله ما حد ميت جوع، اما منعها الله ما حد منعها، حبل الرجا بالله ما هو مقطوع، يا ويل من بالله احباله قطعها، وحبل الشقا يرقيب مثني ومربوع، ولا كل من يثني احباله ربعها، عسى عدوك لا اعتزى فزوع، والله تنزل هامته لو رفعها، ابعد عليها العز من حبة الكوع، ما يهتني في لقمته لو بلعها، وحبل الرجا بالله ما هو مقطوع، يا ويل من بالله احباله قطعها، ودنياك ما دامت طامع ومطموع، واهل الجشع يقضي عليها جشعها، والرفق اللي ما تدلك المنفوع، بعها برجو الله يرقيب بعها، كم عاصي دنياك يمشي لها طوع، وان كان ما طاعتك الايام طعها، ولا كل ما يهرج من الناس مسموع، بعض العلوم الضيعة اللي سمعها، تجي الهروج العوج من كل كرسوع، واللي يشق شقوقها ما رقعها، كل ما قدم حصد كل مزروع، كلني حصد البذرة اللي زرعها، والله من قلب من الوقت مفجوع، والله من نفس تزايد وجعها، وقت عطاني من سمريه قرطوع، واخلف هوى نفسي وخالف سنعها، متغير حالي من اسبوع لاسبوع، والناس كني كارهم مجتمعها، بلا شعور اجلس مع الناس وافوع، وقت مجزع نفس تزايد جزعها.